بصوا يا جدعان اوريكم حاجه غريبه. ليتس سي. سرعتنا 100 عقده والسبيد اوفر جراوند 84 عقده، واحنا بنتحرك في اماكن مش عارفين هي فين. كل حاجه طبعا، كل المعلومات غلط. كل المعلومات دي غلط. اصلا اقصى سرعه مركب بنوصلها how much maximum our speed؟ Just 102. no our speed maximum Maximum speed. 12 knots. 12 knots, 30 knots. احنا اقصى سرعه نوصلها 12، واحنا طالعين دلوقتي على الخرائط اللي احنا ماشيين 100 عقده في الساعه. دي ما بتوصلهاش. انا كده راكب فراري فعلا، فاهم؟ طبعا كل حاجه غلط، كل الاجهزه عطلانه، وكل واحد موقعه بقى في دوله تانية. المراكب كلها وقفت لان محدش عارف يتحرك في البحر